Dear First Secondary, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's Mr. Ahmed Mahmoud with you today to introduce a new mathematics lesson. Today, inshallah, we have Trigonometry, Unit 3, Lesson 4. The lesson is called Angles of Elevation and Depression. In this lesson, inshallah, we are going to study what the meaning of the angle of the elevation and the angle of depression, and how can we use this concept to find the measures of angles and the distance between person and object. Let's start the lesson. First, we need to know what the meaning of the angle of elevation and the angle of depression. Okay, we have a bird like this, and this bird lie above the tree, in the top of the tree, and we have a dog, and this dog look at the bird like this, and this is the eye level of the dog. Okay, if he look up to the bird, then this angle between the eye level or the horizontal level and this ray is called angle of elevation. So the angle of elevation, okay, means the angle between the horizontal level and the eye level or the ray when someone looks up. يبقى الانجل of elevation يا ولاد هي الانجل اللي between الهوريزونتال ليفل وفي نفس الوقت الدايركشن بتاع and السينج ليفل. زي ما احنا شايفين في حد بيبص كده لفوق، يبقى هي دي الانجل of elevation. طب ايه هي الانجل اوف ديبريشن؟ لو في اي بيرسون بيبص لاي اوبجكت بيلو الشخص ده، يبقى دي اسمها انجل اوف ديبريشن، بس بشرط انها تكون بتوين الري دوت اللي هو السي ليفل اند الهوريزونتال ليفل. زي ما احنا شايفين كده دلوقتي كده ده اي ليفل او الهوريزونتال ليفل، يبقى دي كده اسمها الانجل اوف ديبريشن. يبقى زي ما احنا شايفين طبعا الانجل اوف elevation والانجل اوف ديبريشن يعتبروا تو alternate angles، فبيكونوا equal in measure. يبقى لو حد بيبص فوق يبقى دي elevation، ولو في حد بيبص below هيبقى دي depression angle. طيب ده موضوع مهم جدا. طيب هناخد كده example بسيط ازاي نتعرف على الانجل اوف elevation والانجل اوف depression. زي ما احنا شايفين عندنا A the person above building زي كده، وعندنا B دي plane، وعندنا سي car. طيب في انجلز كتير زي ما احنا شايفينها. الانجل دي بنسميها الفا، ودي سيجما، ودي فاي، ودي بيتا، ودي ميو، ودي الانجل ثيتا. طيب تعال نشوف كده نتعرف على شويه انجلز. هنا بيقول لي الانجل elevation angle of a person with respect to a car C. يعني لو في حد في الكار سي بيبص على الشخص اللي موجود عند A، يبقى الاليفيشن بالنسبه له هو الانجل ثيتا، لان هو بيبص كده عليه، يبقى هي دي الانجل اوف اليفيشن بالنسبه للشخص اللي موجود جوه الكار سي. طيب نمبر 2 الانجل اوف ديبريشن، يعني ديبريشن يعني حد بيبص من فوق لتحت. اوكي اوف ذا كار سي with respect to the plane B، لو في حد موجود في البلين وبيبص على الكار. طيب الانجل في الحاله ديت هتكون ايه يا ولاد؟ هتكون هي الانجل سيجما. تمام، هتكون هي الانجل سيجما لان هو موجود هنا ادي الهوريزونتال ليفل وهو بيبص لتحت، فهتبقى هي دي السيجما. طيب تعالوا نبص على الانجل الثالثه the elevation angle of the plane B with respect to a person A. يعني هنا لو في شخص موجود، لو البيرسون A بيبص على البلين، طيب هتبقى الانجل اوف elevation بالنسبه له الانجل اوف elevation هي الانجل بتوين الهوريزونتال ليفل واللاين دوت، فهتبقى دي الانجل فاي. يبقى هنا هي ديت الانجل بتوين البيرسون والبلين اسمها الانجل اوف elevation. نمبر 4 the angle of depression of the person. طبعا depression حد بيبص من فوق لتحت of person A with respect to the plane، يعني في حد في البلين بيبص على الشخص ده اللي هو البيرسون A، يبقى دي depression angle. هتبقى ديت الانسر بتاع الانجل الفا اللي هي الانجل ديت اللي احنا شايفينها كده،
فهتبقى الإجابة ألفا. دي طبعا كنا بنتعرف كده إزاي نتعرف على الأنجل اوف elevation و depression. تعالوا ندخل على example 1 بالنسبة لنا. مهم جدا إن احنا نقدر نتخيل الشيب دوت، لأن طبعا عشان نرسم صح هو ده 50% من السوليوشن. طيب a man found that the measure of the angle of elevation of the top of the house at a point 50 meter far from its base is 38 degree 26 minutes. Find the height of the house to the nearest meter. طيب دلوقتي يا ولاد هنا لما نبص كويس كده هنلاقي ان ال 50 متر ديت هي الديستانس بتوين البيرسون دوت والبيلدينج او الهاوس ده، وهنلاقي ان النمبر التاني دوت 38 degrees 26 minutes هي الانجل اوف elevation. يبقى هنتخيل كده ان في عندنا الهاوس بالشكل دوت، وان في بيرسون واقف at distance 50 meters من الهاوس، وهو بيبص على البيلدينج دوت بانجل elevation من تحت لفوق، يعني بتوين الهوريزونتال و المستوى اللي هو الاليفيشن انجل هتبقى بالشكل ده equal 38 degrees 26 minutes. طيب هنتخيل ان احنا عندنا right angle triangle اسمه ABC، A وهنا B وهنا C زي ما احنا شايفين كده. طيب let AB represent the height of the house زي ما احنا قلنا. طيب يبقى tan 38. طب ليه التان؟ عشان التان هي الopposite over الadjacent، هتبقى equal AB over 50. يبقى معنى كده ان tan 38 degrees 26 minutes equal الopposite اللي هو AB over الadjacent اللي هو 50. طيب هنعمل cross multiplication، يعني هنعمل sending لل 50 هناك بالتايمز عشان نقدر نفايند AB. هيبقى AB equal 50 times tan 38 degrees 26 minutes. الكلام ده هيبقى equal approximately 40 meters. يبقى معنى كده ان الهايت of the house equal 40 meters. زي ما احنا شايفين الموضوع بسيط جدا جدا جدا. طيب هناخد example جديد. طيب في الاكزامبل ده يا ولاد بيقول لي from the top of a lighthouse. طيب 180 meter high، يعني اللايت هاوس الهايت بتاعها 180 meters. اوكي from the sea level، يعني الديستانس يعني الهايت بتاعها، هو بيقصد ان الديستانس between التوب والسي ليفل 180 meters، يعني الهايت بتاع اللايت هاوس 180. طيب the depression angle of a boat، يعني في شخص موجود في اللايت هاوس ويبص على البوت، لقى ان الانجل اوف depression بتبقى 300 meters apart from the base of the lighthouse was measured. What is the radian measurement of depression angle؟ يعني النمبر الاولاني ده قلنا الهايت of the lighthouse، والنمبر دوت هو الديستانس between البوت والبيز of the lighthouse. طيب نتخيل كده ادي اللايت عفوا يا ولاد، دي كده اللايت هاوس، وده البوزيشن ده الهايت بتاعه 180، وده البوت بالشكل دوت الديستانس بتبقى هنا 300 مترز. طيب وفي انجل اوف ديبريشن، في شخص بيبص من فوق لتحت على البوت، الانجل ديت هو دي المطلوبه ان احنا نعمل ميجرنج للانجل ديت. طيب اول حاجه هنقول اني let ان اللايت هاوس اسمها A B، وان البوت C، يبقى ده كده رايت انجل تراينجل ABC زي ما احنا شايفين كده. طيب بعد كده هنقول ان tan C. اوكي طبعا هنا الانجل اوف ديبريشن هي نفس الانجل، هي تعتبر هي نفس الانجل C. طيب tan C هتبقى equal opposite over adjacent. ليه التان؟ عشان انا عندي opposite و adjacent، فيبقى tan C equal opposite over adjacent اللي هو 180 over 300. الكلام ده equal 3 over 5. طيب يبقى ده معناه ان measure angle C هتبقى equal shift tan ال 3 over ال 5. الكلام ده هيبقى equal 30 degrees 57 minutes and 50 seconds. يبقى كده الانجل C بالديجري هتبقى equal زي ما احنا شايفين كده 30 degrees 57 and 50 seconds. طيب
دلوقتي عايزين نعمل تشينج للانجل دي into radian measurement، فبنعمل multiply للانجل ديت time باي over 180. الكلام ده هيبقى equal 0.54 in radian، وده كده الميجر of angle of depression in radian measurement. طيب هناخد example جديد يا ولاد. في الاكزامبل الجديد بيقول a man of a height 1.5 meters was standing on the ground at the point which is 10 meters far from the flag pole. He found that the measure of the angle of elevation of the top of the flag pole is 40 degrees 22 minutes. Find the height of the flag pole to the nearest meter. طيب أول حاجة نتخيل كده أنا عندي شخص اوكي opposite to flag pole اوكي والهايت بتاعه 1.5 متر تمام، وفي نفس الوقت الانجل اوف elevation بتاعت التوب اوف ذا فلاج بول 40 degree و 22 minutes، وفي نفس الوقت ان الديستانس بتوين الشخص دوت والفلاج بول 10 متر. طيب ادي يا ولاد الشخص دوت اللي هو الهايت بتاعه 1.5 مترز، وبعد كده هو واقف على ديستانس 10 مترز من الفلاج بول اللي هو ده شكله. طيب الانجل اوف elevation طبعا ده الاي ليفل او الهوريزونتال ليفل، يبقى هنا الانجل هتكون بالشكل ده اللي هي هتكون 40 degree 22 minutes زي ما احنا شايفين كده. طيب بعد كده let ان AB represent the height of the flag pole، يعني هنا ده ال A وده ال B، وبعد كده let ان ال CD represent the height of the man، يعني هنا ده كده هيكون CD الشخص ده. طيب وبعد كده هنقول draw ان ال CN parallel to DB اللي احنا رسمناه دلوقتي، يبقى ده كده CN parallel to DB. طيب هو دلوقتي طالب ايه؟ بيقول لي find the height of the flag pole. مبدئيا احنا عارفين الجزء ده البارت ده 1.5، يبقى انا ناقصني اعرف ال AN equal كام سنتيمتر. طبعا ما ننساش ان ال CN هتبقى equal 10 meters looks like ال DB، فهنقول دلوقتي in triangle ANC ماله؟ هنقول ان tan ال 40 degree 22 minutes equal opposite over adjacent. طبعا احنا الاوبوزيت مش معروف لكن الادجيسنت معروف، يبقى نقول كده tan 40 degree 22 minutes equal opposite over adjacent يعني equal an over 10. هنعمل cross multiplication، يعني ايه يا مستر؟ يعني هنعمل 10 times tan 40 degree 22 minutes، يبقى ال an equal 10 times tan 40 degree 22 minutes equal 8.5 meters. يبقى احنا كده عندنا الهايت ال AN equal 8.5 تقريبا، وعندنا ال BN equal 1.5، يبقى معنى كده ان ال AB هتبقى equal 8.5 plus 1.5، الكلام ده هيطلع 10 meters approximately يعني، يبقى الهايت of the flag pole equal 10 meters. اوكي طيب هناخد example جديد. The light pool of height 7.4 meters given the shades on the ground of length 5.55 meters. Find in radian the measure of the elevation angle of the sun at the moment. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا عندي دلوقتي كده light pool اوكي اللي هو العمود دوت، واللايت دوت بيكون ليه shade on the ground. الشيد ده طبعا عن طريق الصن. طب تعالوا نشوف الشيب هيبقى عامل ازاي. ده اللايت بول وده الشيد بتاعه عن طريق الصن. عايزين الانجل اوف elevation اوف ذا صن. طيب هو قايل لي هنا ان الهايت اوف البول ايكوال 7.4 مترز، وان الجراوند شيد ايكوال 5.55 مترز. مطلوب مني الثيتا. طيب اول حاجه هقول let ان ال A B represent اللايت بول، وان البي سي represent الشيد زي ما احنا شايفين كده، وان الثيتا هي الانجل اوف elevation. طيب هنا لو بصينا in triangle ABC هيبقى tan ثيتا
equal opposite over adjacent. برضو اشمعنى ال tan؟ عشان ال opposite وال adjacent exist. يبقى tan theta equal 7 AB over BC اللي هو هيكون 7.4 over 5.55. يبقى theta equal shift tan النمبر ده. تاني theta equal shift tan النمبر ده هيبقى equal 53 degrees 7 minutes 48 seconds. يبقى كده الانجل اوف elevation in radian. هنعمل الكلام ده times pi over 180 هيبقى equal 0.97 in radian. طيب هناخد example اخير يا ولاد. From the top of a rock 40 meter high, two ships were observed in one rayon of the sea with the rock base and their depression angle were measured to be 35 degrees 12 minutes and 53 degrees 6 minutes. Find the distance between the two ships. يعني ايه الكلام ده؟ يعني في شخص واقف على روك. اوكي، الشخص دوت بيبص على تو ships او تو boats. طيب وهما الاثنين على two different positions بالنسبه له. طيب الاول اول بوت او اول شيب على distance 35 degrees 12 minutes والتانية على distance او على angle depression 53 degrees and 6 minutes. طيب تعالوا نشوف كده. ادي البيرسون اهو وده التو بوتس زي ما احنا شايفين. الديستانس ديت ايكوال 40 مترز زي ما قال لي، هو قال لي كده الروك دوت 40 مترز. طيب وبعد كده التو بوتس عاملين تو ديفرنت خلاص بوزيشنز. يبقى عندنا تو انجل اوف ديبريشنز بالنسبه للشخص ده. اول انجل اوف ديبريشن اللي هي الانجل ديت هتبقى ايكوال 56 ديجريز اللي هو من اللاين ده ل اللور لاين هتبقى ايكوال 53 degrees and 6 minutes. طيب الانجل الثانيه بتاعت الانذر بوت اللي هي الانجل دي هتبقى ايكوال 35 degrees and 12 minutes. اوكي طيب هنعمل سويتش للانجلز ديت. يعني الانجل ديت اللي هي الانجل 53 هتنزل في المكان ده. اوكي والانجل 35 degrees هتنزل في المكان ده. يبقى هنا ال 35 degrees نزلت هنا في المكان ده alternate، وال 53 degrees هتنزل في المكان ده برضو alternate angles. طيب دلوقتي هنقول let ان سي دي represent. طبعا هنتخيل ان هنا ده A وهنا B وهنا C وهنا D. فهنقول let ان C و D represent the distance between ال two ships. يبقى هنا ال A وهنا ال B. اوكي والسي ودي ال two ships. طيب اول حاجه يا ولاد هنبدا in triangle ABD اللي هو اللارجر تراينجل. ماله التراينجل ده؟ التراينجل دوت انا عندي انجل دي ايكوال 35 degrees 12 minutes والاوبوزيت ليها 40. طب لو انا استخدمت التان هقدر اجيب البي دي. يبقى نقول كده ان تان 35 degrees 12 minutes equal الاوبوزيت اللي هو 40 over الادجيسنت اللي هو البي دي. طيب لو عملنا send للبي دي بالتايمز هيبقى البي دي ايكوال، هنعمل كروس مالتيبليكيشن عفوا، هتبقى 40 times 1 over tan 35 degrees. يبقى تاني هتبقى ايكوال 40 times 1 ب 40 over tan 35 degrees 12 minutes. الكلام ده هيكون ايكوال 56.7 meters approximately. طبعا بعد كده هنعمل نعيد نفس الاوبريشن في تراينجل. يبقى معنى كده ان الديستانس دي كلها equal 56.7. ده بقصد بيه البي دي. طيب دي كده البي دي. طيب هنقول ان تراينجل اي بي سي ماله التراينجل ده؟ هنقول tan 53 degrees 6 minutes مالها equal opposite over adjacent يعني 40 over بي سي. هيبقى البي سي equal، هنعتبر طبعا ان الكلام ده over 1. هيبقى البي سي equal 40 times 1 ب 40 over tan 53 degrees 6 minutes.
الكلام ده هيبقى ايكوال يا اولاد 30 مترز، يعني الديستانس دي هتبقى ايكوال 30 مترز. طيب ببساطة جدا هنقدر نعمل 56.7 ماينس 30، هيبقى الكلام دوت هيكون ايكوال 26.7 مترز. يبقى الديستانس between التو شيبس هتكون ايكوال 26.7 meters، وهو دوت required. And this is the end of the lesson. I hope it was helpful for you. See you إن شاء الله in the next video. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.